ولك قطوف اقعد، خلصت العيشة وانت بعدك بالحلم، اقعد فضها فضها. يما ايش فيك؟ ما تقولي لي ايش فيك؟ بالحلم لقيت ناس عجرم صعدوا وياي بالطيارة. ولك نايسه عجرم منيه، ولك القنينه خلصت غاز، قوم جيب منها يلا. اي يما راح اروح. عمي تشتري عرض اطف بالدين. تشتري على قطوف بالدين؟ قطوف خلي يعطيني فلوس اللي عليه وبعدين عود يجي ياخذ بالدين. يلا امشي يلا يلا. يعني قلت بالدين. انزل انزل، ولك محل على باب الله هذا، مضيف جدك هو وصاعد مرتاح، يلا انزل انزل. ما انزل لو تموت. ليش من ادز علاوي؟ الا تجيب بالدين من عنده ما تعطيه. ليش؟ شلون راح اعطيك راس الشحن؟ خليه براسك وبعد ما يطلع. ولك انت قطوف ما تعطي الوادم فلوس يا عم، حق الرجال وياك. طيب فلوسه ماشي الوادم لغمطها كلها تلغمط، اعطيهم. انا رجال اشتري الثقة بالثقة، الثقة عمله نادرة. ولك انت نادر، نادر مو بس بالثقة، نادر بالمشاكل. لك عبود عنده حكاياك فول، امشي اقول لك امشي. يلا. هذا ما يفيدنا. ايه ما يفيد. اقول لك انت عود صديق تحب ابو حسين؟ ولك العشق مالتي واريد اخطبها وحال شلون اجيب الذهب. ولك انت فلوس الدين لابو المحل ما معطيه اياه، تريد تشتري ذهب؟ ولك راح اشتغل وابيع موبايلات بالاقساط. ولك انت لا قرايه ولا كتابه، الدق من القر ما تعرفها، تريد تشتغل بالموبايلات؟ ماكو داعي اقرا واكتب، الزبون يحكي وانا احرز. السلام عليكم. حجي جايين نخطب بنتك عبير لابننا قطوف. يا عمي ايش عندك ما عندك؟ سولف لنا مهاراتك، شنو شغلك؟ والله عمي ما عندي شيء، عندي طموح وعندي خيال. وي عرفت هذا قطوف اللي باقي النعل مال الجامع وخلى العالم حفاي. والله ما بقتن، لقيتن بالشارع وخليتن بالقونيه ورحت لسوق الجماعة بعتن. لا ما قال شيء، حرامي يريد خطب بنتي. قم ابو النعل قم، لا يا حرامي على هالدقه هاي. يمه بس قولي لي الحب ليش صعب؟ ولك هو انت اكو شيء بيك حلو حتى تنحب؟ امشي بساعة جيب ذيك الهدوم خلي اكملها غسل يلا. سمعت بيك تريد عامل يشتغل وياك، انا موجود. اسمعوا لك، اريد الواحد يعرف يحسب وما يدور مشاكل. يمي انا اتعلم بس اريد سلفه، سلفه مضبوطة على راتبي. ولك يابا انت مو بشر، انت عبارة عن مسلسل تركي بدون نهاية.